الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، عنوان درسنا اليوم: ما يشترط للمفتي المقلد عند نقل فتوى الإمام. يقول شيخ الإسلام حفظه الله تعالى: ولكن حينما يحكي المفتي غير المجتهد قولا لإمامه فإنه ليس نقلا عشوائيا، وإنما يحتاج إلى علم وفطنة وملكة فقهية لا يمكن أن تستقيم الفتوى بدونها. لماذا؟ ذاك لأمور. الأمر الأول: تنقيح مذهب المجتهد واجب. تنقيح مذهب المجتهد واجب، والتأكد من صحة نسبته إليه هذا لماذا؟ لأنه قد يوجد أغلاط في النقل عنه. يقول فقد يوجد أغلاط في النقل، هذا هو السبب الأول لوجوب تنقيح مذهب المجتهد والتأكد من صحة نسبته إليه. يوجد أغلاط في النقل عنه، عن المجتهد. الناس نقلوا عنه فأخطأوا في النقل. قد ذكر ابن عابدين رحمه الله تعالى عدة أمثلة لمثل هذه الأغلاط، فقال: قد يتفق نقل قول في نحو 20 كتابا من كتب المتأخرين، ويكون القول خطأ أخطأ به أول واضع له، فيأتي من بعده وينقله عنه، وهكذا ينقل بعضهم عن بعض. وقد ذكر رحمه الله تعالى عدة أمثلة لذلك، فمنها الأول، المثال الأول لهذا السبب المذكور، يقول أنه وقع في السراج الوهاج والجوهر شرح القدوري أن المفتى به صحة الاستئجار على تلاوة القرآن، ونقل ذلك كثير ممن جاءوا بعدهم، مع أن ذلك خطأ. هذا خطأ. المفتى به صحة الاستئجار على تلاوة القرآن هذا خطأ، فإن المفتى به هو صحة الاستئجار على تعليم القرآن، لا على تلاوة القرآن، وليس على تلاوة القرآن، لأن فتوى الجواز مبني على ضرورة في التعليم والإمامة والآذان، ولا يتعدى إلى ما لا ضرورة فيه. وكذلك ذكر رحمه الله أمثلة أخرى. فبهذا فهمنا لابد الأمر الأول الواجب على المفتيح تنقيح المفتيح الناقل الذي ينقل مذهب إمامه، قول إمامه، تنقيح مذهب المجتهد والتأكد من صحة نسبته إليه. والأمر الثاني التفقه على أستاذ ماهر. مجرد مطالعة الكتب الفقهية ولو كانت كثرة المطالعة لا يغني، بل لابد من التفقه على أستاذ ماهر، لأن الكتب الفقهية، هذا هو الأمر الثاني، لأن الكتب الفقهية لها أسلوب يخصها. يقول شيخ الإسلام رحمه الله حفظه الله تعالى: لأن الكتب الفقهية لها أسلوب يخصها، فربما يذكر الفقهاء كلاما مطلقا،
ويقصدون بذلك شيء مقيد اعتمادا على ذكر تلك القيود في مواضع أخرى. ورجل القارئ فقط قارئ الكتاب لا يتنبه إلى ذلك. أو على فهم القارئ العالم، اعتمادا على فهم القارئ العالم أنه يفهم، فهم يذكرون مطلق ويقصدون به المقيد. فمجرد مطالعة كتاب الفقه ربما يؤدي إلى خلاف المقصود. وأما من قرأ لدي أساتذة مهرة فإنه يتنبه على مثل ذلك فلا يقع في خطأ. ولهذا لا يكفي معرفة اللغة العربية فقط، بل يجب التفقه على أستاذ ماهر. ومن هذه الأمور الأمر الثالث الواجب على المفتي الذي يذكر يفتي بقول إمامه التثبت فيما هو الراجح. التثبت فيما هو راجح. لماذا؟ لأنه ربما توجد روايات مختلفة عن المجتهد، ولا بد من ترجيح بعضها على بعض، إما بقوة النقل الترجيح. كيف يرجح البعض على البعض؟ يرجح بقوة النقل أو بشهرته، وإما بترجيح أصحاب الترجيح على أساس قوة الدليل، كما سيأتي إن شاء الله تعالى هذا الموضوع فنذكره هناك. فلا بد للمفتي وإن كان ناقلا، يقول شيخ الإسلام حفظه الله، فلا بد للمفتي وإن كان ناقلا من أن يتثبت فيما هو راجح. هذا هو التثبت فيما هو راجح. ونقل ابن عابدين رحمه الله تعالى عن خير الدين الرملي رحمه الله تعالى قال: ولا شك أن معرفة راجح المختلف فيه من مرجوحه ومراتبه قوة وضعفا هو نهاية آمال المشمرين في تحصيل العلم. فالمفروض على المفتي والقاضي التثبت في الجواب وعدم المجازفة فيهما. يا معشر العلماء، هذا مهم جدا. صحيح، التثبت في الجواب وعدم المجازفة فيهما. التخمين لا يفيد شيئا، الفرض والكسل لا يفيد شيئا، والمجازفة لا يفيد شيئا. لابد أن تتحقق وتطمئن على الجواب ثم تجيب عن السؤال خوفا من الافتراء على الله تعالى. والأمر الرابع الواجب على المفتي حين الإفتاء بقول إمامه وبمذهب إمامه أنه لا يكفي المفتي ولو كان يقول شيخ الإسلام حفظه الله، وأنه لا يكفي المفتي ولو كان ناقلا أن يعرف القول الصحيح الراجح المروي عن المجتهد. لا يكفي هذا القدر فقط، وإنما يحتاج بعد ذلك إلى تنزيل ذلك القول على الواقعة الجزئية التي سئل عنها. ومن هنا نقول يجب للمفتي الفهم الصحيح والملكة الفقهية حتى يقدر على تنزيل القول على الواقعة الجزئية، على تنزيل الحكم على الواقعة الجزئية النازلة. فإن مثل هذا المفتي وإن لم يكن مجتهدا في معرفة الأحكام الشرعية ولكنه لا محيص له من نوع من الاجتهاد. يقول شيخ الإسلام: فإن مثل هذا المفتي وإن لم يكن مجتهدا لكن في معرفة الأحكام الشرعية ولكنه لا مفر له من نوع من الاجتهاد، لابد له أن يجتهد نوعا من الاجتهاد
ثم يضيف إلى ذلك ويقول وهو الاجتهاد. أي اجتهاد؟ وهو الاجتهاد في تعيين الواقع المسؤول عنه وتنزيل الحكم عليه. هذا هو الاجتهاد. هذا النوع من الاجتهاد باق مستمر إلى يوم القيامة.